بيومك جبين امك تقره على ظهر المطهم، والدك مات ما بين الدفق ذبيت سره، ورضع مني الكلاشنكوف رضعات حر ابني، ورضى بحضان حره، وعلى خمس بندقيتي بهامه رصعات، يبيت المحبس يخلي بظفره، ومن يقدر يطلع المحبس البات؟ ومن نعطش يحفر القاع ببره، ويجينا قراح الماي حفنات. الخمين اليوم يطلب ثار كسرة، مو كسرة كسرة، انكسرة كسرات. حزن ذيك الفرس حذر يطشره مثل دعرات ابو سرحان للشات. يا نوط الشجاع الحلى بصدره ويا جفوف التعلقش صوت الوطن حياك وانت تلب، طبعك قذيفه وزري وغيرك سمل من خب. وصف الجبان القشر وصف الشجاع اللب، وديوان مي الخبط بحبوبه صرت الشب. هب من مكانك بطل مهيوب من تهب صدام، صدام ويا الوطن حبين من المحكمة، يعني بيني وبين امريكا. اي طبعا بين العراق، مو ويا ابويا، بينك وبين امريكا. يعني لي الشرف انه بيني وبين امريكا، بس انا يعني استكبر على نفسي ان اخذ دور شعبي في أن أقول أنا وأمريكا، لأن شعبي وأمريكا. رحمة ساكن الروح أو مكانك كالقمر فوق الأعالي، بس إيدك تراه الطيب الجروح، عزيز وتبقى وسط العين غالي، مثل نبض القلب.